أخلاقك فاسدة سي بنكيران، لسانك بذيء سباب. في الحديث الصحيح: ليس المؤمن باللعان ولا الفاحش ولا البذيء. أنت بذيء في طبعك، بذيء في لسانك، بذيء في تسلك مسلك الحلايقيه والنكات وداك الشيء، داك الضحك، داك التهريج. سير في ذاك الاتجاه. كاين اللي باغي داك، واخا كاع داك النكت ديالك كاملين بايخة، كلها النكت ديالك شغلك هذاك ما كيهمناش. ولكن ان تنتقل الى ان تصنع الان، وكاين بعض الناس ما عندهم يلعنون اسرى بالليل وبالنهار، وفي الغداء ديالك كله كيقولوا كلنا اسرى. انت السبب ديالك ولاو كيقولوا نكاية فيك. وانا اعرف بعضهم يلعنون اسرى بالليل وبالنهار، الكيان العبري يلعنونه، لكن نكاية فيك كلنا اسرى. طبعا هذا لا يصح لهم ولا يحل لهم ولا يحق لهم. الانسان النكاية راه عنده واحد شوية ديال ضوابط.